نشوفوا اليوم صفحة 133 الوحدة الخامسة الأسبوع الأول. Je lis et j'écris. أقرأ وأكتب. Écris les mots avec les syllabes données. كل صورة عندها اسم. الاسم هذا معطينا في دي سيلاب هنايا. لا هاد الصورة هادي ولا هادي ولا هادي. كاينة الاسم ديالهم مفرق السيلاب. نتا تعزل لي سيلاب ديال كل صورة وتحطهم مرتبا باش يعطيونا الكلمة الصحيحة. عندنا غوي، كلا، فا، سو، سون، بور. شنو نقولوا؟ هذه اش كتسمى هاد البخار اللي كيطلع من البراد، يعني الحالة الغازية ديال الماء، ليتا غازو دو لو. اش كتسمى؟ كنسميوها لا فابور، يعني البخار. لا فابور. البخار. إذا هذا وهذا حنا درناهم لا فابور. وهنا شنو كيتسماو هادو؟ دوك المكعبات ديال الثلج كنسميهم دي غلاسون. دي غلاسون. إذا غلاسون كتبوها مكعبات الثلج اللي كنديرو في العصير باش يبرد. لي غلاسون. هنا ان شنو كيتسمى؟ دوك الجداول ديال الماء اللي كتبقى تجمع الماء وكتكبهم في الانهار، اش كيتسماو؟ ان غوي سو. ان غوي سو. جداول المياه. ندوزو للسؤال التاسع. شوف واش كيقول. كيقول لك coche ce qui a le même sens que la phrase du texte. هنا عطيك واحد ثلاثة الجمل، كيقول لك وحدة فيهم راه عندها نفس المعنى ديال هاد الجملة ديال النص اللي شفنا في النص. الجملة اللي كاينة في السطر السابع، رجعتي للنص غتلقاها في السطر السابع. لو سيفابور، الماء يتبخر، سو ليفي، بفعل تأثير الحرارة، دو لا شالور. هنا غنشرحوا هاد الجمل هادو شوف اللي كيناسب هاد الجملة هادي. الجملة ديال الماء كيتبخر بفعل الحرارة. لو كول سو لا تير، الماء يجري تحت الأرض. هي جملة صحيحة، الماء بصح راه كيجري تحت الأرض، ولكن ما كتناسبش هاد الجملة هادي. لو devient vapeur، الماء يتحول إلى بخار، سو ليفي، بفعل تأثير، تحت تأثير، دو لا شالور، تحت تأثير الحرارة. إذا هذه هي اللي كتناسب، هي اللي غنكوشيوها. شوف الجملة الأخيرة. لو devient solide، الماء يصبح صلبا عندما يتجمد، ولكن الجملة لا علاقة مع الجملة ديال النص. إذا اللي غتكوشا اللي غنديرو عليها العلامة الوحيدة هي الجملة الوسطانية، الجملة الثانية. ندوزو للتمرين رقم 10. السؤال 10 اش كيقول؟ باغ يعني شطب على الانترو. الانترو هو الداخل، شي حاجة داخلة. دون شاك ليست يعني شي حاجة اللي ما مناسباش. اللائحة كتكون متنسجمة مع بعضياتها، شي حاجة ما مناسباهمش. فهمت؟ مثلا نفهمك شنو هو الانترو. مثلا نقول لك سيارة، طائرة، قطار، بيسكليت، هادو وسائل النقل. نقول لك وسطهم كتاب، غتعرف بان الكتاب هو اللي ما لانترو اللي وسطهم. اذا الكلمة الداخلة يعني اللي ما مناسباش لك اللائحة اللي عندنا. مثلا هنا اللائحة ديال ا، chaleur، nouveau، vapeur، couleur، fleur. شنو كتلاحظ؟ هاد chaleur، nouveau، vapeur، couleur، fleur. اذا هذه اللي ما مناسباهمش، كلهم فيهم ديك هذه ما فيهاش. اذا هذه هي اللي غنشطبوا عليها. واضحه؟ هنا هادو كاملين فيهم ديك اللي كتكون في الكتابه الصوتيه هكا اللي كنا شفنا في الدوره الاولى. هنا اللائحه الثانيه فون، دون، ديفيرون، بريزونت، مونطاني. هذه راه فيها اون، هذه فيها ان. ها هي كي كتكتب الكتابه الصوتيه ديالها كتكتب بحال ا وفيها واحد الشرطه من الفوق. اذا هذه اللي ما مناسباش مون، حيت فيها مون، هذه عندها او وفوق واحد الشرط. اذا هادو اللي مناسبين، هذه ما مناسباهمش. فون، دون، ديفيرون، بريزونت، اذا فيهم ا فوق هاد الشرطه كتعني اون. هنا مون يعني اون ما صالحاش معاها. ندوزو لهنا. اسمع: بلوي، بوي، سيركوي، كوان، نوي. إذا اسمع: بلوي، بوي، سيركوي، كوان، نوي. إذا كلهم فيهم ديك وي.
علاش كنديرها بين معقوفتين؟ لان هذاك صوت وليس حرف. ندوزو لي مو اوتي اللي عندنا هنا. اشنو كيقول؟ ياك لا بلوي اي غلاسيال، الي غلاسيال. اذا اللي كيهمنا هو هذه لا بلوي و ال. اش كتعني؟ هنا شنو بغا يقول لك؟ بغا يقول لك بان تعلمت تقول مثلا جمله وما تفادى التكرار بان تعوض هذه الكلمه هذه، يعني الفاعل تعوضه بضمير الي غلاسيال. المطر يعني مثلج، غلاسيال يعني بارد، غلاسي. الي غلاسيال يعني هو ولا هي، لان المطر مؤنث، هي بارده مجمده. اذا هنا بحال نقولوا لو ستيلو مثلا هذا اللي كنكتب به غنقول لو ستيلو اي روج. اش غنقول؟ إيلي روج ماشي ال، هو إيلي روج، يعني عوضنا داك لو ستيلو بضمير. مثلا تقول لو كارطابل اي فيغ، إيلي فيغ هو أخضر، المحفظة خضراء. هنا لو فون اي فور نفس الشيء، الريح قوية، هو قوية يعني لأن الريح بالفرنسية راه مذكر. لو فون إيلي فور هو قوي يعني الريح، إيلي فور. هنا كيما هنا اللي بغا يقول لك بان تعود انك تعلم تعوض الكلمه بضمير. فهمت؟ مثلا الاستاذ حاضر، هو حاضر. التلميذ مجتهد، تعوض داك التلميذ هو مجتهد. هذا هو اللي مطلوب منك هنا. هاد لي مو اوتي تحاول تستعملهم. ندوزو دابا للتمرين 11. قال لك هنا بحال نعاودو نديرو تطبيقات على هاد الشيء اللي شفنا الفوق. ندير لي مو اوتي. قال لك باغ لو مو كي نو كونفيان با، اضرب على الكلمه الغير المناسبه. بوي ريكوبي لا فراز، وعاود نقول هاد الجمله الصحيحه، عاود كتبها هنا. قال لك مثلا لا بلوي اي فورت. شنو نقولوا؟ لا بلوي شنو تعوضها؟ واش هو ولا هي؟ كتلاحظوا بان لا راه مؤنث، اذا اللي غتعوضها هي ال. نديروها ماجيسكول، نديروها كيما مكتوبه هنايا كاع ال اي. نكتبوها بلون مغاير باش تبان لكم. الي فورت. اذا هذا كتعني هي، وهذا كيعني إل. هنا نشوفوها كتعني هو. مثلا هنا لو فون اي فخوا، إل فخوا يعني هذا إل اي فخوا، الريح بارد. إل فخوا هذا هو. إذا فهمنا شنو هي ال، هو إل. المذكر كندير له إل، المؤنث كندير له ال. ندوزو للسؤال رقم 12. كيك مي سي مو اون اوردر بور اكريغ دو فراز. دير هاد الجمل هادو الترتيب. هادو يعني ما مرتبينش، ديرهم ترتبهم هنا، تكتب جمله هنا صحيحه. وهادو ما مرتبينش ايضا، تكتب هنا جمله صحيحه، يعني تكون جوج جمل صحاح. عندنا هنا كلاس لو بلوك دو انورم اي. نشرحوها. كلاس هو الجليد، لو بلوك هي كتله كبيره، كتله دو ديال انورم كبيره، اي هي ولا هو. اذا لو فيرب اتر هذا. هنا اش غنقولوا؟ لو بلوك دو غلاس اي انورم، كتلة الجليد. لو بلوك دو غلاس، كتلة الجليد اي انورم يعني كبيرة. دير جملة صحيحة. لو بلوك دو غلاس اي انورم. هنا لا نيج سو صابرين جو. هنا انتبه معايا، حاولوا تخرجوها راسكم. لا نيج الثلج، سو تحت، صابرين اسم، صابرين بنت، جو تلعب. الثلج تحت صابرين تلعب. سهلة. غتقول صابرين تلعب تحت الثلج. غتقول صابرين، وهي موضحنا لك داير لك اس ماجيسكي، ولا خلاص اسماء كامله كتكون عندها ماجيسكي. اذا نقولوا صابرين
جو تلعبوا سو لا نيج. هنا ديما الاسماء الشخصيه راه كتكون ماجيسكيل فين ما كانت في الجمله، ولكن هنا بحال دابا مثلا ما عرفتش حتى باش غتبدا هاد الجمله هادي. لاحظ كتلاحظوا كاملا مينيسكيل كيبداو بحروف مينيسكيل الا هذا. اذا تما كتعرف بان هذا غوبير، هذا بحال عطيك شي اشاره شي مساعده بان هذا هو اللي غيكون الكلمه الاولى هي باديه ماجيسكيل. اذا لو بلوك باينه كتعرف بان راه هذه باش غنبداو. هنا صابرين ماشي غوبير مزيان لان الاسماء الشخصيه هذيك لي نون بروب كيتسماو كيتكتبوا ديما ماجيسكيل فيما كان. اذا انتهى هذه صفحه 133 منها.